السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. وفيديو جديد نتمنى يكون يعجبكم ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت معكم وصفه سهلة وسحريه 100%. ديما كنديرها وديما الناس كيسولوني كيقولوا لي شنو كديري لشعرك. يعني بحكم يعني التقدم في السن شعري كله رجع ابيض، بقيت شنو ندير اي وصفه كنجربها ما كتصدقش الصراحة تقال. حتى اكتشفت واحد السر، زعما الصراحة جربتها وعاود جربتها وعاود جربتها، زعما كتعطي، واش نقول لكم، الا قلت لكم اكثر من رائعة ما تتيقونيش. احسن وصفه هي هذه اللي نعطيكم. كتحيد الشيب من الشعر، واحد اللون كتوحدو وكتقويه وتعطيه واحد اللمعان، واحد الرطوبيه ما نقول لكمش، وكطولو. يعني تيقوني راها واعرة بزاف بزاف بزاف. نتمنى تعجبكم. المهم نخليكم مع المكونات. عندنا هنايا الحرمل، يعني نهزو غير بشوية هكايا على حساب قياس الشعر ديالنا. عندي هنا الحرمل، عندي هنا العرعار هو كما كتشوفوا، عندي هنايا روزميري اللي هو اليازير كما كتشوفوا معايا، عندي هنا البابونج ها هو، عندي هنا وراق الزيتون رائع، وراق الزيتون في الشعر غزال، عندي هنايا البردقوش ها هو كما كيعيطوا له الاخوات ديالنا في مصر البردقوش. ملي كنمشي عند العطار كيعطيني البردقوش هو يعطيه لك، راه حنا كنعيطوا له في المغرب مرددوش، هذا هو. عندي هنايا طرف ديال السواك كما كتشوفوا معايا ها هو. عندي هنا سميتو ورق ديال الورد، انا كان عندي راه شوية قدام عندي، ولكن معليش حيت كل مرة كنشري الزيت ونخليه. عندي هنايا يعني كمس شوية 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 ماشي بزاف على حساب الشعر. وعندي هنايا القهوة المكون السحري، كنت قطرت القهوة باش نشربوها بقات ليا ها هي. عندي هنا القهوة هي مقطره، من بعد نوريكم شنو نحتاجوها. الصراحة القهوة اللي كيطيح له الشعر يديرها في البخاخه ديال الشعر ويرش بها الشعر ويشوف النتيجة غزاله. المهم ندوزو مع المكونات. عندي هنا كاسرونه هي فوق البوطه، ندير فيها الماء القياس اللي نحتاجو صافي، يعني باش ما ونديرو هاد المكونات كاملين نديروهم هنايا كما كتشوفوا معايا، كلشي نديروه هنا، ديك العريرمات كاملين، ورقة الزيتون. تيقوني وصفه يعني ما تلقاوش بحالها، مكونات بسيطة موجودة في عند العطار. وما تنساوش اللي نتمنى البنات الاخوات يجربوها وردوا عليا. صراحة راه وصفه طب من معنى الكلمة، انا راها ما بقيتش كنستغنى عليها، ديما تنديرها فوق ما لقى شي زغبه ناضت بيضة كنولي نطلي راسي بها، ولكن تيقوني غزاله. المهم نخلي منين يغلي ونوريكم، نكمل معكم الوصفة. ها هو البنات بدا كيغلي كما كتشوفوا، ها انتم شوفوا كيطلق واحد اللون ما نقول لكمش. انا غادي نخليه يغلي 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 تيطلق ديك الفوائد ديالو كاملة. وما تيطلق ديك الفوائد ديالو كاملة. وها انا معكم ندوزو على الوصفة الرئيسية. نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes و subscribe باش فيما كان شي جديد. راه عندي بزاف د الوصفات، زعما الصراحة عندي بزاف د الوصفات طبيعية 100% ومفيدة. نتمنى باش اي جديد يوصلكم. ها هما البنات ديك العشوب ديالنا ها هما طابو كيف ما كتشوفوا، طلقوا اللون ديالهم. دابا غادي ندوزو نصفيوهم. هاي عندي الصفايه هنا، نصفيوهم مزيان كاملين. دابا البنات عندي هنا ديك القهوة اللي خليناها هي كيف ما كتشوفوا معايا، نكبها حتى هي على هاد العشوب هكا. عندي هنا البنات معلقه ديال الكاكاو المر، راه عندي قهوي غير مع الفلاش ضرب ليا كاكاو المر. عندي معلقه كما كتشوفوا معايا. نزيدو واحد المعلقة ديال الحنة، هاد الوصفة البنات اللي كنعطيكم راها على حسب الشعر، الا كان طويل ولا قصير. ندير المعلقة ديال الحنة يعني عامرة، ها هي. نخلطوه هادشي كامل، كنخلطوه ونخليوه يشرب. نخليو هادشي البنات كامل يخمر معنا، يعني من الافضل نديروه في الليل حتى للصباح ونديروه باش كيتجانسوا ديك العناصر كاملة، يعطي واحد اللون ما نقول لكمش البنات. هانتوما شفتوا ها هو بدا كيختار معنا، ها كيف ما كتشوفوا معنا. هانتوما البنات انا خلطت بيدي باش نوريكم اللون، راه من بعد كيعطي، شوفوا غير اللون اللي كيعطي هنا. هانتوما ملي كنديروه في الراس وكيبات ما نقول لكمش كيرجع الشعر. وصفه رائعة وغزاله، ما تنساوش، كيرجع الشعر يعني فيه واحد البريو وكيرجع. هانتوما شوف كيغدي الشعر بصفة عامة، كيغديه يعني كيحيي الشعر من الاول وجديد، يولي يحييه كيطول معنا الشعر. المهم من بعد نعطيكم عندي واحد الوصفة غزاله ديال الزيت ديال الشعر، وصفه غزاله كطولو. اللي عجبتها هاد الوصفة وبغات نحط لها وصفه اخرى، يعني وصفه هنديه 100% ديال الاعشاب، الزيت ديال الاعشاب، اللي بغاتني نحطها لها راها وصفه غزاله كطول الشعر، ويعني في واحد المدة قصيرة كطول الشعر وكتيلان عندها الشعر خفيف، راها كتعطي واحد الكثافة للشعر وكتخلفو يعني فوق ما تصوروا. وصفه اللي راه هي غزاله، انا يعني كنجربها عليا انا الوصفة بقوة اللي زوينة ومجربه 100%، يعني النتيجة ديالها مضمونه. نتمنى تجربوها، واللي بغات الوصفة اخرى نتمنى تكتبوا لي في الكومونتيرات نعطيها لكم بكل فرح، ندير لكم فيديو ديالها خاص.